بعد رحلة طويلة امتدت 73 عاما أمضاها في الشعر والنقد وبين طيات الأدب، أغمض نذير العظمى عينيه إلى الأبد. الأمس فقدت الساحة الأدبية شاعرا من أوائل الشعراء الذين كان لهم دور في تطوير القصيدة العربية الحديثة. فقدت ناقداً مسرحياً باحثاً مفكراً ومناضلاً من أبناء دمشق وخريجاً من كلياتها. حصل العظمى على بكالوريوس الأدب العربي من جامعة دمشق، أكمل دراسته ليحصل على درجة الدكتوراه في الأدب من الولايات المتحدة الأمريكية. عمل أستاذاً في الجامعات الأمريكية، وعمل أستاذاً للأدب الحديث والمقارن بجامعة الملك سعود بالرياض. الأمس رحل نذير العظمى، عاشق دمشق، وبقيت أعماله وكلماته. يقولون إني عبير وطل، ورائحتي ياسمين وفل، تشيخ صبايا الهوى وتموت، وإني الصبا أبد لا يمل. وداعا نذير العظمى لروحك السلام.